صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر
وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر وحن إليه الشجر وانشق له القمر. اللهم صل على نبينا محمد الذي سلم عليه الحجر
وحن إليه الشجر وانشق له القمر